المثال نقول لو أن علماء الأمة التقوا في مكان عظيم في مكة والتقوا في زمن عظيم في رمضان، لا بد أن لقاء هؤلاء العظماء في ذاك المكان العظيم وذاك الزمان العظيم لن يكون إلا لأمور عظيمة تهم الأمة بأسرها. لقد التقى أعظم مخلوقين خلقهما الله، لقد التقى أعظم بشرين خلقهما الله، لقد التقى إبراهيم بن آزر عليه السلام ومحمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وكان لقاء هذين العظيمين في مكان عظيم في السماء السابعة، وكان لقاء هذين العظيمين في زمن عظيم في ليلة الإسراء. يروي لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تفاصيل هذا اللقاء العظيم فيقول: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي فقال: يا محمد أقرئ أمتك مني السلام، ونحن نقول: يا إبراهيم عليك السلام، وأخبرهم أن الجنة التي هي مطلوبي ومطلوبكم، مناي ومناكم، من لأجل الله ثم الفوز بهذه الجنة نصبنا الأقدام بين يدي الله في الصلوات، من لأجل الله ثم الفوز بهذه الجنة تركنا الطعام والشراب والشهوات في رمضان، من لأجل الله ثم الفوز بهذه الجنة تصدقنا بالأموال في سبيل الله، من لأجل الله ثم الفوز بهذه الجنة طوعنا أنفسنا لكل ما يحبه الله ويرضاه وابتعدنا بها عن كل ما يبغضه الله ويأباه. قال أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، والقيعان هي الأرض التي ليس بها زرع، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. انتهى اللقاء. لقد انتهى لقاء هذين العظيمين ليبين لنا عبادة هي من خير العبادات التي يتقرب بها العبد إلى ربه، ليبين لنا أن ذكر الله هو من خير الأعمال التي يتقرب بها العبد إلى ربه. وخصوا من هذا الذكر ما قال عنه صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس، والشمس تطلع على الدنيا كلها، فأربع كلمات هي خير من الدنيا وما فيها. ذكر الله يا أحبة هو السعادة والطمأنينة التي بحث عنها أهل الشهوات في شهواتهم، وبحث عنها أهل الأموال المحرمة بالغش والربا والرشوة وغيرها، وبحث عنها أهل الطرب في طربهم فلم يجدوها ولن يجدوها، لأن الذي فطرني وفطركم من العدم وخلقني وخلقكم من ماء مهين هو الذي خلقنا، وهو الذي يعلم ما يسعد هذه القلوب ويطمئنها. يقول جل في علاه: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. والله لن يطمئن هذا القلب ولن يسكن ولن يشعر بالسعادة إلا إذا كان موحدا لربه ذاكرا له جل في علاه. ذكر الله يا أحبة هو الحياة للأرواح، يوم أن كثيرا من البشر حي بجسده ولأجل جسده. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت، فشتان بين حي يسارع في فعل الخيرات ويعمل الصالحات وبين ميت أغلى أمانيه. والله إنها من أغلى أمنيات الأموات أن يخرج من قبره فيقول سبحان الله. ذكر الله يا أحبة هو خير الأعمال. واسمعوا إلى هذا الحديث العظيم وهذا الفضل الكبير. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الورق والذهب، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم فتسارع عشاق الجنان. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قول بلى يا رسول الله، فكان الجواب من الرسول صلى الله عليه وسلم أن قال: ذكر الله.
فما حالي وحالكم يا أحبة مع ذكر الله؟ ما حالي وحالكم مع أعظم ذكر لله، مع كتاب الله؟ متى آخر مرة فتحت هذا الكتاب العظيم وتأملت ما فيه من الآيات والذكر الحكيم؟ متى آخر مرة حاولت أن تنير قلبك بما فيه من الأنوار، وقد أنزله الله سبحانه وتعالى نورا للمؤمنين وهدى وتبيانا لهم في الدنيا وشفيعا لهم بإذن الله في يوم القيامة. هذا الكتاب العظيم الذي لو تأملناه وتدبرناه لكسر أغلال الشهوات وحب الدنيا وغيرها من الذنوب والمعاصي. قد قال الله جل في علاه في كتابه: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. كسروا أغلال هذه القلوب بتدبر وتأمل والعيش مع كتاب الله جل في علاه. ما حالي وحالكم يا أحبة مع سائر ذكر الله جل في علاه، مع أذكار الصباح والمساء؟ متى آخر مرة يا أحبة حاولنا أن نسقط عن كاهلينا أثقال وأدران الذنوب والمعاصي بقول سبحان الله وبحمده 100 مرة، التي بإذن الله تغفر الذنوب ولو كانت مثل زبد البحر؟ متى آخر مرة قلناها يا أحبة؟ الله جل في علاه قد جعل على هذا العمل اليسير علينا أعظم الأجور، ولكننا مقصرون. في ختام الكلمة يا أحبة أقول أنا وأنتم مع ذكر الله جل في علاه على مفترق طريقين: إما أن نكون من أهل الطريق الأولى، وأسأل الله العلي العظيم رب العرش العظيم أن يجعلني وإياكم منهم، من الذين قال الله عنهم: فاذكروني أذكركم، فتكونوا أيها الفقير مذكورا عند الغني جل في علاه، فتكونوا أيها الضعيف مذكورا عند القوي جل في علاه، فتكونوا أيها الذليل لله مذكورا عند العزيز جل في علاه. وإما أن نكون من أهل الطريق الأخرى، وأعيد نفسي وإياكم أن نكون منهم، من الذين قال الله عنهم: نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أسأل الله العلي العظيم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لذكره ولشكره ولحسن عبادته. أسأل الله أن يفتح علينا فتوح العارفين في ذكره جل في علاه، وأن يعيننا على هذه العبادة العظيمة. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، ويعفو ويغفر عنا وعنكم سيئها، وأعتذر عن الإطالة، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين.